منين الناس كتنعس كاين موظف في لوطيل كيبقى ساهر، هو الموظف ديال الاستقبال الليلي اولا l'auditeur de nuit، هو اللي كيسهر على الاستقبال في الليل، كيسجل الدخول والخروج وكيجاوب على المكالمات ديال الطوارئ. ولكن خدمته ماشي غير الاستقبال، راه كيدير المراجعة اليومية للحسابات، الفواتير والتقارير المالية ديال النهار. يعني هو مستقبل الزبناء وفي نفس الوقت كيلعب دور تقني مهم في الإدارة. خاصو يكون هادئ، دقيق ومستعد لأي موقف في ظروف الليل. هاد المهنة كتعلمك الاعتماد على النفس، المسؤولية والخدمة ديال الزبناء في ظروف استثنائية. إلا كنتي كتخدم راسك وكتفضل الهدوء والليل، يمكن auditeur de nuit هي البداية ديالك في هذا الميدان.